السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي مسار دولي أو مسار عام بصفة عامة. غادي نكملو سلسلة الشروحات ديالنا خاصة بدرس خاصة باللغة الفرنسية. كنا توقفنا عند الدرس الرابع في الدورة الثانية. كنا شفنا في الدروس الرابعة لا ديسكريبسيون دان بيرسون، لا ديسكريبسيون دان ليو. دابا غادي نشوفو واحد لا سيكونس نيميرو 5 غادي تكون كتكلمني على لا ديسكريبسيون دان انيمال. La séquence numéro 5, faire la description d'un animal et l'intégrer dans le récit. غادي نشوفو في لا سيكونس نيميرو 5 ان شاء الله كيفاش ندير واحد الوصف ديال لا ديسكريبسيون. هو الوصف ديال واحد الحيوان، شي حيوان، ونحاول ندخلو في شي قصة، نحاول هكا لا ديسكريبسيون نوظفو في شي قصة في واحد لو récit. عندنا اولا ايدونتيفي لا ديسكريبسيون دان انيمال. ايدونتيفي لا ديسكريبسيون دان انيمال غنحاول نشوفو كيفاش كندير الوصف، هاك المراحل ديال هاك الوصف كيفاش كيكون. حنا قلنا شفنا في الوصف ديال شي بيرسون، الا بغينا نوصفو شي شخص كنوصفو لي بارتي دو كورب ديالو، كنوصفو ديال لي بارتي دو كورب بحال لو فيزاج، لا تيت، لي بيد، لي زيو اون سو سويت. كنشوفو لي بارتي ديال الجسم ديالو، كنشوفو الوجه ديالو مثلا، كنشوفو الراس ديالو، الرجول ديالو، مهم كنشوفو الجسم بصفة عامة. نفس الشيء بالنسبة للحيوان، ملي غنبغيو نوصفو شي حيوان غنوصفوه على حساب لي بارتي دو كورب ديالو، الأعضاء ديال الجسم ديالو. غنشوفو ملي باش نتفقوا على المسألة واحد الحاجة من دابا. قلنا أي فيما كنبغي نستعمل لا ديسكريبسيون، فيما كنبغي ندير لا ديسكريبسيون كنستعمل لي زادجيكتيف. هادي راه حاجة باينة، ملي كنبغي نوصف كنستعمل لي زادجيكتيف. انا مثلا ملي شفت لا ديسكريبسيون ديال بيرسون ولا ديال ليو كنستعملو دي زادجيكتيف بحال مثلا غران، غيدي، ليد، قبيح مثلا الى غير ذلك. كنشوفو النعت اللي كنستعمل لادجيكتيف، النعت ولا الصفه اللي كنستعمل. حتى هنا بالنسبه للحيوان كنستعمل لي زادجيكتيف، كنستعمل لي زادجيكتيف. عندنا اول حاجه لي بارتي دو كور دو لانيمال. عندنا الاعضاء الجسم ديال هاك الحيوان، مثلا لي بيد ولا لي زيو ولا لا طاي. باغ اكزومبل عندنا مثلا شدينا هاد ثلاثه كمثال، كنعطيهم كاركتيرستيك، كنعطيهم واحد كاركتيرستيك. وبطبيعه الحال شفنا في الدرس في على ما اظن في لا سيكونس نيميرو 4 ولا لا سيكونس نيميرو 3 كنشوفنا كيفاش كنستعملو زادجيكتيف اتريبي، ايبيتيت، ابوزي الى غير ذلك. اذا مثلا الا بغيت ندير اتريبي كنستعمل فيرب زيتا بحال اتر باغ اكزومبل. دونك هذا مهم التلاميذ اللي ما فهموش هادشي اللي كنقول يحاولوا يرجعوا للفيديوهات السابقه. الفيديو على ما اظن لا سيكونس نيميرو 4 ولا نيميرو 3 غيلقاو فيها الاتريبي البيتيت اوبوزي. دونك حنا هذا هو مثلا لو نون اللي عندنا، وهنا عندنا لادجيكتيف باغ اكزومبل سيركولير ولا غروسيس. سيركولير هي دائري، غروسيس هي كبير، غروسي هي كبير عفوا. عندنا مثلا واحد لادجيكتيف اخر نوار، اسود، لان حتى لي كولور سون دي زادجيكتيف، لي كولور سون دي زادجيكتيف. عندنا غروند مثلا كبير، غروند ولا ضخم. اذا هنايا ملي كنوصف شي حيوان نفس الشيء بالنسبه للانسان ولا بالنسبه لليو ولا بالنسبه للوبجي ولا غادي كنستعمل بالنسبه للحيوان الانسان كنستعمل بارتي دو كور وكنعطيها ادجيكتيف. والتركيبه ديال الجمله، التركيبه ديال الجمله هذه كتكون سولون لو تيب ديال لادجيكتيف، سواء اتريبي ولا ايبيتيت ولا ابوزي. دونك هذه هي البارتي الاولى، ايدونتيفي لا ديسكريبسيون ديال انيمال. ندوزو لا بارتي الثانيه، لا دوزيام بارتي. عندنا ريكونيتر لي بارتي دو كورب ديال الانيمال. غادي نشوفو بعض لي بارتي دو كورب ديال الانيمال، بعض الاجزاء ديال الجسم ديال هذا الحيوان هذا. مثلا عندنا هنا واحد لو تيغر، واحد النمر، غنشوفو لي بارتي ديالو. مثلا عندنا هنا لي زوغاي، هادو اذنين، لي زوغاي. عندنا لي زيو، لي زيو. عندنا لو ني، الانف. عندنا لي بيد، لي بيد هما هادو. عندنا فلان، هو هذا الجسم، هاد المنطقة هادي كنسموها الفلان.
عندنا كيجي كيو هو الديل، هو الديل ديالو. كيجينا اخيرا صابو. صابو هي المنطقه هذه، المنطقه هذه وهاد المنطقه وهذه. دونك هادو هما صابو، هادو هما لي بارتي دو كورب ديال الانيمال. تري بيان. دونك باش كندير واحد لا ديسكريبسيون ديال الانيمال كنستعمل لي بارتي دو كورب وكنعطيهم واحد الصفه. كنستعمل واحد الصفه كنقول مثلا لي زيو نوار، لو ني غرون مثلا كبير الى غير ذلك، لي بييت لارج، الرجل طوال مثلا الى غير ذلك. اذا هادو هما لي بارتي دو كورب اللي كنستعمل. شفنا في الاول كيفاش كنديروا الوصف، كنستعملوا قلنا البارتي دو كورب وكنستعملوا معاها l'adjectif, caractéristique. دابا شفنا لي بارتي دو كورب و maintenant on passe à les adjectifs. utiliser les adjectifs de couleur. دابا نشوفوا لي adjectifs de couleur. غنشوفوا دابا لي adjectifs de couleur كيفاش كنستعملوهم، لان لي adjectifs عندنا بصفه عامه فيهم ديال لي كولور، حتى لي كولور سي سون دي adjectifs. عندنا هاد القاعده هذيك، بعض الجمل هادو كنت درتهم في الدوره الاولى وكنعاودهم. تركيبه كيفاش كنركب واحد لادجيكتيف في شي جمله. الا كان عندي الاسم اللي قبل لادجيكتيف ماسكولين سينغولي، الا كان الاسم مذكر مفرد كندير لادجيكتيف ما فيه لا او لا اس، سون او سون اس، ما كتكون فيه لا او لا اس. دونك ملي كيكون عندي النوم ماسكولين سينغولي كيكون بلوس ادجيكتيف، هاد او اس ما كنديرهمش، كنكتب لادجيكتيف بوحدو. ملي كيكون عندي النوم ماسكولين بلوريال، ملي كيكون عندي اسم مذكر جمع زائد لادجيكتيف، هاد لادجيكتيف ما كيكونش فيه او ولكن كتكون فيه اس. ملي كيكون عندي لو نوم بلوريال، اسم مذكر جمع، لادجيكتيف ما كيكونش فيه او ولكن كتكون فيه اس، اس كتكون فيه افيك اس. الثالثه لو نوم فيمينا. دابا نشوفوا الاسماء المؤنثه. ملي كيكون عندنا لو نوم فيمينا سينغولي، ملي كيكون عندنا اسم مؤنث مفرد، الجمله لادجيكتيف عفوا كيكون معاه غير او افيك او و سون اس، اس ما كتكونش فيه وكيكون فيه او. لو نوم فيمينا بلوريال ملي كيكون عندي اسم مؤنث جمع لادجيكتيف كتكون فيه او و اس بجوج، او و اس. مزيان. هذا غير واحد التذكير باش نشوفو كيفاش كنستعملو لادجيكتيف. غنشوفو دابا اكزامبل. عندنا ماسكولين سينغولي، عندنا ماسكولين سينغولي دينا كاكزامبل ديال واحد الكولور فيغ هو الاخضر. ملي كان هذا كيكون ماسكولين سينغولي هكا كيفاش كيتكتب فيغ سون او سون اس. الاولى نوم ماسكولين سينغولي اذا لادجيكتيف ما تكون فيه لا او لا اس. فيمينا سينغولي هذاك كنركبوه في شي جمله فيها سابقه واحد الكلمه فيها واحد الاسم مؤنث مفرد، كندير او فيرت، كنزيد او على فا. ملي كيكون الاسم اللي سابقو ماسكولين بلوريال مذكر جمع كندير فيغ افيك اس، فيغ افيك اس. ملي كيكون مؤنث جمع كندير افيك او اس، فيرت افيك او اس، افيك او اس. مزيان. وكاين عندنا بعض الاستثناءات في هاد لي زادجيكتيف ديال الكولور. كاين بعض لي زادجيكتيف كيكون فيهم او على فا، كتكون فيهم في الطبيعه ديالو فيها او على فا، سواء مع المذكر سواء مع المؤنث. هذيك ماشي كنزيدو على حساب المؤنث والمذكر، هي كتكون في التركيبه ديال لادجيكتيف، في التسميه ديالو كتكون فيها او. باغ اكزومبل جون اصفر، اللون الاصفر فيه او. هاد او هادي ما كتغيرش، سواء في مؤنث كتبقى في المذكر كتبقى في المؤنث. وبحال الماسكولين بلوريال بحال الفيمينين بلوريال، جون كتبقى لا ميم شوز. هاد جون ما كتغيرش لا في المؤنث لا في المذكر، ولا في مؤنث جمع ولا مذكر جمع، ما كتبقاش تغير. اذا هادو هما لي زادجيكتيف ديال الكولور. هذا غير واحد المثال بسيط. دونك اللي خصني نعرف هاد القاعده هادي، خصني نضبطها. هاد القواعد خصني نضبطهم، وخصني نعرف هاد الاستثناءات هادو بحال جون الى غير ذلك. الى هنا يكون قد انتهى الدرس هذا. نتمنى الفيديو تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم ومع الناس اللي كتعرفوهم باش تعمل فائده ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، دخلوا لي كومونتير اسفل الفيديو، لان لي كومونتير لي لايكهم اللي كيحفزوني. ما تنساوش ديروا اشتراك للقناه، وتلقاو في الوصف في اسفل هذا الفيديو تلقاو الرابط الصفحه على الفيسبوك، دخلوا لها وديروا ابوني، لان قريب ان شاء الله غندير واحد اللايف غنشرح فيه الدروس في هيك القناه هذيك، في هيك الصفحه عفوا الصفحه في الفيسبوك.